صحيفة المرصاد أبلغت دراسة طبية حديثة أشخاص ينتظرون النوم أو لا ينامون بعمق قد تكون صحة الدماغ سيئة وأكثر عرضة لمرض الزهايمر والسكتة الدماغية. نوم عميق. وفقا للباحثين مركز مايو كلينيك سنتر ولاية مينيسوتا، فإن أي انخفاض بنسبة 10% كمية النوم العميق يغير أدمغة الناس ويزيد من المادة البيضاء كما لو كانوا أكبر من 2.3 سنة. مرض الزهايمر. أشار الباحثون إلى أن الافتقار إلى النوم العميق يزيد من خطر الإصابة بمرض الزهايمر بسبب تراكم السموم وتشوهات المواد البيضاء، والتي تسبب الضغط على الخلايا العصبية في الدماغ وزيادة احتياجات الطاقة الخاصة بها. خلايا الدماغ تموت. الخلايا العصبية أيضا غير قادرة على تلبية هذه المطالب، مما يؤدي إلى تقلص خلايا الدماغ، وفقا للصحيفة البريطانية ديلي ميل. الأوعية الدموية. وقال الدكتور دييغو كارفالو من مايو كل